السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلقيت منذ لحظات نداء صدر من بعض المنظمات التي تهتم بحقوق الإنسان والأمن العالمي والعدالة الاجتماعية، تنادي للإضراب العام، تدعو إلى الإضراب العام العالمي يوم غد الاثنين 11 ديسمبر، تضامنا مع غزة وما يرتكب هنالك من جرائم بشعة وهجمات وحشية على السكان العاديين وعلى المدنيين. فمشاركة في هذا الجهد المشكور أؤيد هذا النداء، وأدعو جميع الأحرار في العالم لتلبية هذا النداء بإقفال محلاتهم التجارية وتعطيل العمل غدا يوم الاثنين، وعدم تشغيل صناديقهم في البنوك، وعدم استعمال انستغرام أو فيسبوك، وذلك للتعبير عن مشاركة آلام وأحزان المدنيين وعامة الناس، لا سيما الأطفال والنساء الذين يشن عليهم الكيان الصهيوني غارات همجية وحشية. فعلى الأقل نشاركهم في آلامهم ونرفع أصواتنا ضد هذا الظلم والعدوان. هذا أقل ما ينبغي أو يجب أو يمكن أن نفعله. فأرجو من جميع المستمعين والمستمعات أن يلبوا هذا النداء، والله يتولاكم ويحفظكم برعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.